بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 11. تدريبات على السكون. را فتحة را، فا فتحة عين سكون فع، رفع. نون فتحة ألف سكون نا، رفعنا. واو فتحة و، ضاد فتحة عين سكون ضع، وضع. نون فتحة ألف سكون نا، وضعنا. نون ضمة طا سكون نطق، فا فتحة فا، نطفة. تا كسرتين تن، نطفة. عين كسرة با سكون عب، را فتحة را، عبرة. تا ضمتين تن، عبرة. زا فتحة جيم سكون زج، را فتحة را، زجرة. تا ضمتين تن، زجرة. تذكرة، مسفرة. ميم ضمة همزة سكون مؤ، صاد فتحة ص، مؤص. دال فتحة د، مؤصدة. تا ضمتين تن، مؤصدة. مسغبة، مقربة، متربة. تضليل، تقويم. تكذيب. تا فتحة سين سكون تس، نون كسرة يا سكون ني، تسني. ميم كسرتين من، تسنيم. ميم كسرة سين سكون مس، كاف كسرة يا سكون كي، مسكي. نون فتحتين نن، مسكينا. ميم فتحة ميم سكون مم، نون ضمة واو سكون نو، ممنوع. نون كسرتين نن، ممنون. ميم فتحة حا سكون مح، فا ضمة واو سكون فو، محفو. ضا كسرتين ضن، محفوظ. مختوم، مسرورا. مشهود.
همزة فتحة با سكون أب. واو فتحة ألف سكون و. أب و. با فتحتين بن. أبوابا. مصفوفة. أزواجا. أشتاتا. همزة كسرة طا سكون إط. عين فتحة ألف صغيرة عا. إطعا. ميم ضمتين من. إطعام. أعنابا. أفواجا. ألفافا. قرآن. همزة فتحة لام سكون ال. حا فتحة ميم سكون حم. الحم. دال ضماد. الحمد. واو فتحة لام سكون ول. فا فتحة جيم سكون فج. والفجر. را كسراري. والفجر. واو فتحة لام سكون ول. فا فتحة تا سكون فت. والفت. حا ضماح. والفتح. واو فتحة لام سكون ول. عين فتحة صاد سكون عص. والعص. را كسراري. والعصر. ميم كسرامي. نون فتحة لام سكون نل. منل. ميم ضمة عين سكون مع. من المع. صاد كسراصي. من المعصي. را فتحة ألف صغيرة را. من المعصرة. تا كسراتي. من المعصرات. مع العسر. ميم فتحة لام سكون مل. قاف فتحة ألف سكون قا. ملقى. را كسراري. ملقاري. عين فتحة ع. ملقارعة. تا ضمات. ملقارعة. واو فتحة و. همزة كسرائي. وإي. ذال فتحة لام سكون ذل. وإذل. ميم فتحة واو سكون مو. وإذا المو. همزة ضمة واو صغيرة أو. وإذا الموء. دال فتحة دا. وإذا الموءودة. تا ضمات. وإذا الموءودة. يا فتحة نون سكون ين. ضا ضماض. ينظ. را ضم لام سكون رل. ينظر. ميم فتحة را سكون مر. ينظر المر.
همزة ضماء ينظر المرء كاف فتحة لام سكون كل فا فتحة فا كلف را فتحة ألف سكون را كالفرا شين كسرة لام سكون شل كالفراشل ميم فتحة با سكون مب كالفراش المب ثا ضمة واو سكون ثو كالفراش المبثو ثا كسرة ثي كالفراش المبثوث